أكثر من 1500 policiers و gendarmes في مارسيليا مشوا في mission بعثتهم يعني وزارة الداخلية الفرنسية لمارسيليا باش يهبطوا الأخطر أحياء في مارسيليا كما تشوفوا قدامكم في الفيديو. الحصيل حي مرعب من أخطر الأحياء في العالم الكل، بعد أحياء في المكسيك والكل، مصنف عالميا الحي هذا في درجة الخطورة نتاعو. تصور كي تدخل له تلقى التعريف نتاع المواد هذيك المخدرة أنواع وأشكال، يعني منيو كامل بالسوم، كل شيء مكتوب في الحيط كيف ما تشوفوا تو في الفيديو. 1500 بوليس ويظهر لي 200 ولا 300 كلب وبرشا حكايات اخرين اللي خلوا لا كراهب لا ديار، حي كامل فركسوه، حي كامل قلبوها على راسه، خرجوا منهم مئات الموقفين ولقوا منهم عشرات العباد اللي recherchés واللي تبع فيهم القضاء الفرنسي. مارسيليا منبع الاساطير، مارسيليا تشوف فيها كل شيء. تعرف presque الجرائم اللي تصير في فرنسا في العام الكل اكثر من شطر الجرائم تصير في جنوب فرنسا في مارسيليا. اخواتنا في مارسيليا ربي يستركم وربي يبقى عليكم الستر وردوا بالكم على رواحكم.